بزاف بزاف، او يلعب دفاع، يلعب ظاهر، يلعب milieu، يلعب جناح، يلعب مهاجم وكل شيء. اما بقى لي بوتا هي تعطيوها ليه. الوحيد عباد الله اللي كتحس بيه تيتقاتل، كيتقاتل، حاط روحو وريتو فوق الميدان. باري فهاديك بناء الهجمة غادي دقه دقه، بحال تقول هما الماتش رابحينو اصلا ب4-0. راكم لاعبين دوري ابطال اوروبا. عرفتي شنو هي دوري ابطال اوروبا؟ غتلعب ضد فراقي من الطينه ديال ارسنال، فراقي عالميه، فراقي اللي خاترين كور. خويا اشرف بالرجوله باز لك شي ديك الجهة ديالك اش علتي فما العافيه. ها انت شوف حكيمي تيمشي حتى للجهة الاخرى تيغطي فيها، يغطي على الدفاع، يغطي على ماركينيوس، يطلع لل milieu، يبني الهجمه، يدير واحد جوج، يمشي للهجوم. ما بزاف هادشي او قارتو هاد السي حكيمي. نقولها لك بصراحه، شي ما حدك باقي في باريس سان جيرمان راك غير تضيع في وقتك، لان باريس سان جيرمان فريق تيجيو ليه اللعابه غير على ود الفلوس. انت تستاهل شي فرقه عالميه، فرقه اللي تليق بيك.